ملعون ولا انت ملعون وعم تعرف تلعبها صح. انت سكتت لانه بتعرف نحن شو بنعرف. انت سكتت لانك خايف من هالتنين، مو سكتت لانك فاضي. انا متاكد 100% وبعرف هن دراماتهم شلون بيخططوا لها. قبل ال live بساعتين دق لفضل، بوس ايدك محشوك، بتطلع بتحكي هالكلمتين على ال live، ببوس ايدك انا رح موت، رح يفضحوني، طلع شد معي على اساس انه انت اللي سكتتني. وانا متاكد انه هذا الاتصال صاير، ومتاكد انه فضل اضطر يطلع بهذا الموقف من كتر الترجيات، مشان بيعرف حاله انه انحصر. وهي المكالمة اللي عم لكم عليها صايرة 200%، وانا متاكد انه الزلمة خجل وطلع وقف معه، او كمان بيكون عمل خير، لاني هو كمان ما بده تنفضح البنت. يعني كمان كفو من الزلمة فضل، انسان شهم. تخيل شخص من غير بلدك يوقف مع بنت بلدك، قد ايه صعبة.